يعتبر هذا السلاح الأشهر في حرب العصابات العربية، وهو صاروخ لقسام الشهير، وهو أقوى من القنبلة الغازية، ويمكن صنعه مباشرة بوضع كمية معينة من السماد والسكر وتعبئته بأنابيب فولاذية من عيارات مختلفة. حتى لو تم حمله على جهاز الإرسال فإن الوزن الإجمالي خفيف جدا، ويمكن حمله بمفرده. في نظر المواطنين الفلسطينيين، هذا السلاح هو النسخة العربية من قاذفة صاروخ لقسام. في نظر إسرائيل، سلاح صاروخ لقسام هو مسمار العين لمتاعب لا نهاية لها. عندما كان الصراع الفلسطيني والإسرائيلي، استخدم الجنود الفلسطينيون صاروخ لقسام لإلحاق أضرار جسيمة بالجيش الإسرائيلي. هذا النوع من الصواريخ البسيطة التي طورتها قوات حماس المسلحة نفسها، يمكن رؤيته من المظهر أن التكلفة منخفضة جدا، وأنه حقا مشابه جدا للعمل اليدوي لطلاب المدارس الابتدائية إذا تم استخدام الوطنيين التقليديين لاعتراض صاروخ لقسام، ناهيك عن كفاءة الاعتراض والأضرار الناجمة عنه. فمن المقدر أن نفقات الدفاع الجوي فقط هي التي تكفي لإسرائيل صداع. تشمل صاروخ لقسام صاروخ أقسام 1 شرطة، وصاروخ أقسام 2 شرطة، وصاروخ أقسام 3 شرطة، وصاروخ أكثر تطورا من طراز أقسام 4 شرطة تم تطويره عام فاصلة 2003. والحد الأقصى لنوع صاروخ لقسام 1 شرطة هو 4.5 كيلو مترا، والمدى الفعال لنوع صاروخ لقسام 2 هو من 5 إلى 7 كيلو مترا، والحد الأقصى للمدى هو 10 كيلو مترا، ويمكن أن يحمل من 4 إلى 6 كيلو جراما من الرؤوس الحربية. والحد الأقصى لمدى نوع صاروخ لقسام 3 هو 12 إلى 14 كيلو مترا. وتم تحسين صاروخ فاصلة صاروخ لقسام 4، ويتم شحن الصاروخ 10 كيلو جراما، والمدى الفعال هو 17 كيلو مترا، يمكن أن يصل المدى الأقصى إلى كيلومترات. والدقة عالية أيضا، ولديها قوة أكبر في القتال قريب المدى نسبيا. والتكنولوجيا المطلوبة لبناء صواريخ صاروخ لقسام ليست عالية، ومستوى ورشة العمل العائلية فقط يكفي. منذ ظهور هذا الصاروخ في ساحة المعركة، تم تصنيعه على نطاق واسع واستخدامه لمهاجمة أهداف إسرائيلية مختلفة. وهيكله بسيط للغاية، ويتكون أساسا من 3 أجزاء، بما في ذلك الرأس الحربي، ومقذوفات وأجنحة ملحومة بالأنابيب الحديدية والصفائح المعدنية، ووقود بسيطة تدفع هذه الصواريخ إلى إسرائيل. ويستخدم السكر الأبيض الذي يشيع استخدامه في حياتنا اليومية كوقود، وتشمل المواد الخام الأخرى للوقود الجلوكوز وما إلى ذلك، وهناك العديد من الصيغ والمواد الخام. هيكل صاروخ لقسام بسيط وغير مكلف. تكنولوجيا الإنتاج بسيطة وسهلة البناء على نطاق واسع، ومناسبة جدا للمعدات المسلحة الفقيرة. لإطلاق صواريخ صاروخ لقسام احتياج فقط إلى بوصلة وخريطة وإطار حديدي. ولأن النظام العام ليس معقدا، يمكن حتى لجندي واحد القيام بمهام الإطلاق ذات الصلة. بالنسبة لمشكلة الدقة المنخفضة، فإن القوات المسلحة التابعة لحماس ليست قلقة جدا، لأن الهدف الذي تريد ضربه هو الهدف المعاكس، وهي تحتاج فقط إلى إطلاق تقريبي. وهذا النوع من الصواريخ يتم إطلاقها بكميات كبيرة ولا تعرف أين تطير. تسبب أيضا في صعوبات كبيرة للمعترض، فبعد فترة طويلة أصبح رد إسرائيل أسرع وأسرع. طالما أطلقت حماس صاروخا، أغلق المعترض موقع الإطلاق على الفور، ثم يطلق الصواريخ مباشرة لإطلاق النار على موقع الإطلاق. إسرائيل أكثر تقدما في أسلحتها، وسرعان ما استعادت ميزتها، ولكن ظهرت تحديات جديدة، لأن صاروخ لقسام لديه إمكانات قتالية فائقة. لذلك جلبت فلسطين المستثمر إيران، وبمساعدة إيران وغيرها طور الفلسطينيون الصاروخ فاصلة صاروخ لقسام، وهو ليس بحجم صاروخ حديث فقط. حتى القوة النارية تحسنت من خلال قفزات كبيرة لمنع الجيش الإسرائيلي من مهاجمة موقع الإطلاق، وإلغاء موقع الإطلاق، واختيار الاختباء في صومعة الإطلاق للإطلاق. بمساعدة التكنولوجيا المتقدمة، بعد ولادة صاروخ فاصلة صاروخ لقسام 4، تحسنت القدرة القتالية بشكل كبير. لخصت حرب لبنان الثانية. صنع الفلسطينيون التاريخ في القتال ضد إسرائيل. أطلق الجيش الفلسطيني أكثر من 400 صاروخ على المدن الإسرائيلية، مما أسفر عن مقتل 44 شخصاً، وتم إخلاء 250 ألف شخص، مما ألحق إسرائيل خسائر كبيرة. لذلك في فبراير فاصلة 2007 قرر وزير الدفاع الإسرائيلي تطوير نظام القبة الحديدية لاعتراض الصواريخ قصيرة المدى. ووفقاً للمتطلبات، يجب أن يتمتع نظام القبة الحديدية بالقدرة الدفاعية على اعتراض الصواريخ في غضون 70 كيلومتراً، ويمكنه أيضاً اعتراضها قذائف الهاون أو قذائف مدفعية من العيار الكبير ضمن هذا النطاق. وفقاً للبيانات، يمكن لنظام القبة الحديدية اعتراض الصواريخ قصيرة المدى بمدى أقصى يصل إلى 70 كيلومتراً.
ومدافع الهاوتزر عيار 155 ملم. ويمكن أن يكون النظام فعالاً في جميع الأحوال الجوية وتحت مختلف الظروف الجوية. يمكن أن تقوم في وقت واحد باستجابة لاعتراض دفاعية لأهداف متعددة. وبما أن معدات النظام مثبتة على شاحنات أو مقطورات، فإنها تتمتع بحركية قوية. وبمجرد اكتمال النشر الكامل، يتم توصيل رابط البيانات ومركز القيادة بشكل فعال. يمكن للقبة الحديدية إطلاق الصواريخ في دقيقتين. ووقت اشتباك نظام القبة الحديدية قصير جدا، في غضون 15 ثانية بعد إطلاق صاروخ العدو. يمكن لرادار النظام العثور على الهدف، وبعد 5 ثوان يمكنه إنشاء مسار موثوق به لتتبع الهدف، وإطلاق صاروخ العدو لمدة 15 ثانية تقريبا، وإطلاق الاعتراض الصاروخ، وبعد الطيران لمدة 20 ثانية تقريبا، أي قبل الثانيتين من الاعتراض، يتم تنشيط الباحث عن الرادار والتحكم في الصاروخ لتنفيذ الهجوم. وسرعة التي يقترب الصاروخ بها من الهدف حوالي من 800 إلى 1000 متر ثانية. يمكن لمجموعة من نظام القبة الحديدية حماية المنطقة المحيطة ببلدة إسرائيلية نموذجية مساحتها حوالي 150 كيلومترا مربعا، ويمكنها اعتراض التهديدات بسرعة تصل إلى 300 متر في الثانية من مسافة 15 كيلومترا، بما في ذلك قذائف مدفعية وصواريخ وذخيرة من عيار ملم. إلخ. يعتبر نظام القبة الحديدية جزءاً مهماً من نظام الوقاية والسيطرة الإسرائيلي، ويتألف من نظام أيرو المضاد للصواريخ الذي يدافع بشكل أساسي ضد تهديدات الصواريخ بعيدة المدى، ونظام دايفيد سلينغشوت الذي يدافع ضد صواريخ متوسطة المدى، ونظام الدفاع الصاروخي الإسرائيلي متعدد المستويات. سيقدم لك الفيديو في هذا العدد هنا. إذا كان لديك أي أسلحة أخرى تريد رؤيتها، فيمكنك ترك رسالة في منطقة التعليق، وسأرتب لك واحداً تلو الآخر أخيراً. أتمنى أن تدعم هذه القناة كثيراً، فليس من السهل عمل فيديو. يجب الانتباه أكثر وإعطاء المزيد من الإعجابات.